مرحبا بكم في قناة مطبخ جزائري في دقيقة. هنا نشارك معكم أسرار وصفة ناجحة من أول مرة، خطوة بخطوة وبطريقة بسيطة من مطبخي لمطبخكم. نبدأ بسم الله. المطلوع يجيك ثقيل وما ينفخش حتى ولو تبعي المقادير بالضبط. شوفي هنا هذا القوام راهو قاسح شوية وهنا يبدا المشكل. زيدي الماء شوية بشوية، لازم العجين يكون طري، ماشي يلصق بزاف وماشي قاصح. العجن مليح هو اللي يدخل الهواء، ما تستعجليش، خليه ياخذ وقته. ومن بعد اهم خطوة، خليه يخمر حتى يتضاعف الحجم. شوفي الفرق، هكذا تعرفي بلي العجين نجح. قسميه بشوية وما تعاوديش تعجنيه بزاف. النار تكون متوسطه وما تقلبيهش حتى يبدا ينفخ. شوفي النتيجة، خفيف منفوخ ومهوى للداخل. السر في المقادير المضبوطة والقوام الطري.